خوت، السلام عليكم. جيتكم بهذا الفيديو هذا الخوت، الله يرحم بها الوالدين. اللي عنده شي والده عزيزه عليه يدعي لي مع الوالدة ديالي، الله يرحم بها الوالدين. الخوت، جات اليوم رقات لي الدنيا، شوفوا معايا بعينيكم الخوت. هانتوما الخوت، والله الا دعيو لي مع الوالده، هي تتقاتل لي مع البوطه، تغسلها. شوف كي دايرة البوطه، تغسلها، شوف قشوعه ما غسلتها محكتها، شوف كيفاش كردتها. شوف شوف الخوت، شوف شوف lavabo، شوف شوف. دعيو لي اخوتي مع الوالده، الله يرحم بها الوالدين، الله يحفظكم. شوف كردت لي الدنيا، كسفت لي الدنيا، شوف كردت لي الدنيا هنايا الخوت، واعرة واعره. ها انت الجلسة ولات واعرة دابا، المنظر والطبيعة اخوتي. دعيو لي مع اخوتي شي دعيوه، الله يرحم بها الوالدين والله يجازيكم والله ينوركم، ودعمونا وبارطاجيو الفيديوهات ديالنا اخوتي. راه عندنا بزاف ديال الاعداء اخوتي، والله الا راه بلا ما نقول لكم. والله دعموا خوكم بلال بوجلابه، راه ال signal قدا علينا في التيك توك بزاف وفي المواقع التواصل، دعمونا في اليوتيوب، الله يرحم بها الوالدين. وتحياتي الى الله، نحققوا غير شي شوية شي شوية شي حاجة للوالده، الله يرحم بها الوالدين الخوت. وتحياتي لكم وكنموت عليكم يا احلى المتبعين ديالي. ها انتم الخوت، ها انتم الوالدة سكسفات على الدنيا مرة. شو البوطه كي رجعتها حكتها، راه البوطه كتدي حالتها، راه ما عندي لا السلك لا والو، حكتها هكاك mais جات على غفلة وصاب الدنيا. وشوش دارت لي؟ جابت لي قالت لي هاك طيب هذا، واش خايل؟ قالت مشات للسوق كلشي غالي، قالت لك جابت لي نص بصله وجابت لي طريف ديال الدجاج وخيزوه وجلبانه وباون زارع واحد الخطيطات. وسير اخنوش الدعوة بك قتال الكلاب.